تعالوا بقى نتكلم على خوان الفينا او خوان بتزيرا، ايا كان نحب نندهه، هو جميل وندهه باي اسم هو يحب يندهه بيه. البرازيل الاسمر راسه صبع، مش عارف ايه بيقولوها كده، حاجه كده يعني. المهم، الخامه دي يا جماعه ما دخلتش مصر بقالها فتره، من ايام كينو بتاع بيراميدز. كينو بتاع بيراميدز دوت كان عنده مهاره سرعه، بس ما كانش عنده قوه بدنيه. الواد ده عنده قوه بدنيه، وده اللي عاجبني فيه جدا جدا. صعب تلاقي جناح عنده قوه بدنيه وسرعه ومهاره ولمسات سحريه كده، وما شاء الله رهيب رهيب. مش ترقيص مثلا، مش ترقيص عادي، ما هو ممكن اي حد يرقص عادي، تمام، بس هو عنده شويه ترقيص برازيلي. قسما بالله حبه حاجات ما حدش بيعملها الا الفنان. حاجات كده بتاعت برازيل بقى، برازيل. الواد ده بجد نساني الخمس سنين اللي كان عندنا اخونا اللي مش عارف اسمه ايه، تمام. بجد كان فكرني، عارف اللي هو مثلا يقول لك ايه، كان عندي ايه بدلته باسد، هو ده قسما بالله. مش عشان والله كل واحد له مميزاته، بس الواد دوت اعلى بكتير قوي قوي قوي. ده فوق فوق. ده كفايه عنده المهارات بتاعته عامله ازاي. يعني في اي في اي وينج، في اي جناح، المهارات دي بتخلص ماتشات، بتخلص ماتشات. وامبارح وامبارح خلصت الماتش. مهاراته يا جماعه وسرعه ما شاء الله عليه. بس